كلشي يكون بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي يا سيدي يا ربي. جو تيان ا ريميرسيي كاع الناس كي مونكوراج وهذوك لي ميساج زوينين اللي كتصيفطوا ليا، تعطيوني واحد الباور زوين بزاف. ميرسي بوكو. دونك انا جو نفي با سيسي دو بارطاجي كاع هذوك لي ريسيت اللي كي سون ريوسي ليكم ديك المره. لي ريسيت سي با دو تو سكي مانك، مي انا كيف ما قلت لكم جو فو برومي دو بارطاجي لي ريسيت ريوسي، الحاجه اللي كتجي زوينه واللي كتجي لذيذه واللي كتكون ناجحه 100%. اي اوجوردي غادي نديرو واحد لي كريب شاركوتري فرomage، دي كريب سالي شاركوتري فرomage. غير هما لا باتا كريب غادي تكون شويه خفيفه بحال لا باتا كريب عاديه اللي كتكون ثقيله كنعمروهم تنديروهم في الفران، ولا ميم بوغ لي كريب سكري اللي كيديروا بنوتيلا ولا بالشوكولا. هذه خاصها تكون خفيفه اللي غادي نعمروهم وكنطويوهم ما كتجيش ثقيله، كتجي رقيقه فريمون. لا بات كتكون رقيقه باش كتجي بحال تقريبا بحال الورقه. غادي نبداو اول شيء نصيبوا لي كريب. دونك جو بونس لي كريب راه كلشي تعرف يديرهم، غير انا كيف ما قلت لكم لا بارتيكولاريتي ديال هاد لي كريب هادو هما انهم غادي يكونوا خفافين. تيكونوا خفاف لان غادي نديرو فيهم الحليب والماء بجوج بهم، ماشي غير الحليب بوحدو. بور سولا غادي خصنا 50 غرام دو بور، غادي خصنا واحد 300 غرام دو لي اي 250 غرام دو. غادي نزيدو معاهم 4 ديال البيضات، واحد شويه د الملحه، شويه د الابزار، و 250 غرام ديال الفورس. لي فروماج ولي شاركوتري دونك هنايا عندي فروماج ديال الساندويتش داك المربع، كل وحده فيهم قسمتها على 4 حيت قد هكا غادي نديرو لا كريم كتلوى على قد هاد لابوند. هنايا الشيدار حتى هو قطعته بحال هكا بحال الصبيعات باش غادي نعمر به. هنايا لو سالامي دو بوف، وعندي هذا جامبون دو عند فومي. ديك الساعه كل واحد يدير لي شاركوتري اللي كيعجبوه. انا كيعجبني نورمالمون دوطخ باش يجيو دي كولور كندير واحد الغولو سوربريز وواحد لي زوطخ تيب دو شاركوتري، مي مالوغوزمون ما لقيتهمش باش مشيت نتقدى مع لا بيريود دو كونفينمون. بزاف ديال السلعه ما كايناش، ما كانوش الشكيلات ديال زعما لي كولور لداخل في لاكريب تيجيو زوينين. هاد لي شاركوتري حتى هما غادي نقسمهم على 4، كل وحده غادي نقسمها على 4، نقسم على النص ونعاود نقسم هكا كيجيو صبيعات. فوالا جو فيغ دو لا ميم فاصون هاد لي شاركوتري كاملين اللي عندي. جو في كومونسي باغ نصيب لا باتا كريب. انا غادي نصوبها في تيرموميكس، بيان سور راه كتصيب في مولينكس عاديه ولا في الميكسور. دونك انا غادي ندير 50 غرام دو بور، وغادي ندير ليها باش كتذوب الزبده 2 مينوت 70 دوغري فيتاس 2. مي سينون كل واحد يصايب لي كريب بالطريقه اللي موالف كيديرها. دونك في الميكسور نورمالمون كنديروا الحليب والبيض وداك شويه ديال الزبيده ولا شويه ديال الزيت مليحه الابزار وكيتطحن داكشي كامل، وكنبقاو نزيدوا لا فارين كونفينابل. انا عطيتكم العبار ديال لا فارين اللي غادي ديروا بوغ هاد العبار اللي قلت لكم ديال الحليب والماء. دونك تقريبا 650 غرام ولا 700 غرام ما بين الحليب والماء، كديروا معاها 250 غرام ديال لا فارين و4 ديال البيضات بيان سور، وواحد معلقه كبيره ديال الزبده 50 غرام ديال الزبده. الوغ على صنورين هي الزبده دابت. غادي نزيد انا غادي ندير 250 غرام دو، وغادي ندير 300 غرام دو لي، فوالا. غادي نزيد عليهم 250 غرام دو فارين ديال الفورس، فوالا. غادي نزيد 4 د البيضات، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار. تبقى اختياري، اللي ما بغاش يديرو ما يديروش، ماشي ضروري. وصافي غادي ندير لا 20 سكوند فيتاس 4، يعني بحال فاش تطحن في الميكسور العادي، كتطحن في الميكسور واحد 20 سكوند. دونك لا صونغي هانتوما لا باتا كريب كيف ما قلت لكم كتجي خفيفه،
تجي جاريه ماشي بحال اللي كنديرها كتكون نورمالمون شي شويه تقل من هكا. هادي كتجي خفيفه. Alors normalement les crêpes ملي كتسكت زعما كميكسور يمكن لكم اون بو لي utiliser لا بات داك الساعه ونخبزوهم داك الساعه. مي il est préférable نخليوها ترتاح واحد شويه، واحد اون دومي على الاقل. من الاحسن تنخليوها ترتاح باش كتجي احسن، كتعطي ان ريزولطا ميور. الوغ من بعد ما خليت لا بات كريب ارتاحت شي شويه، دابا انا غادي نبدا نخبز فيهم. غادي نديرهم في مقيله صغيره بحال هادي، كنديروا غير شي شويه ديال لا بات داكشي باش كتجي خفيفه، غير شويه ديال لا بات وكنسرحها باش كتجيني فريمون رهيفه لا بات. لما كطيب بيان سور كنقلبها للجهه الاخرى. شي راه كتبان لكم شحال رقيقه وخفيفه. صافي من بعد ما طابت غادي نحطها على هذا الوجه هنا باش نخدمها. دونك غادي ندير اون اوتر كريب كطيب، دائما شي شويه ديال العجينه، وهذه ما حدها سخونه تيخصني نخدمها. دونك غادي نحط طريف من هذا الجامبون، ندير طريف ديال شيدار، نعاود ندير واحد اخر ديال سلامي، واحد من هادو ديال ساندويتش اللي قلت لكم، وكنجمعها بهذه الطريقه. ما حدها سخونه باش كتجي فاسيل في الجميع. فوالا الصراحه بيني وبينكم انا كنخدم بثلاثه ما كنديرش بالوحده وبالوحده. دونك الا كانت يديكم مديه على لي كريب رابيد دونك راه يمكن لكم ديروا بثلاثه. بيد ما كندير الاولى كتبدا كطيب، كندير لا دوزيام، ودائما شي شويه ديال العجينه. هي هذه راها طابته، نقلبها للجهه الاخرى. هذه خوات عندي غادي ندير فيها اون اوت. انا كندير غير شي شويه ديال الزبيده باش كيجي داك الوجه مزوق شي شويه. شحال كتكون رقيقه. صافي هي هذه عاوتاني طابت، غندير اون اوت. وهذه انا غادي نقلبها اي انسي دو سويت حتى كنكمل لا كونتيتي اللي عندي كامله. كيف ما كتكون ملي كنكونوا كنخبزوا لي كريب اللي طابت كنديروها وحده فوق وحده بهذه الطريقه، يعني وجه على وجه بحال هكا، وجه على وجه، وكيكون عاوتاني الظهر تنحطوه باش يبقاو سخيخنين وتيبقاو رطبين. كيف ما كتشوفوا ها نتوما لي كريب راه فريمون رهاف، خفاف بزاف ورهاف، باش ملي كتجمع ملي كتطوى ما كتجيش غليظه. عمروهم بلي شاركوتري ولي فروماج، وغنديروا لهم لا بانيور كيف ما غادي نوريكم. تيتقلاو تيجيو فريمون رقاق وزوينين، ما كيتحش بهم كاع واش دي كريب. لو دابا غادي نبدا نعمرهم. تنديروا هذا هو اللي لتحت، غادي نحط واحد من الجامبون، واحد شيدار، واحد سلامي، وواحد فروماج ديال الطوست. تنجمع ليها جنيباتها بحال هكا وتنبرك باش تقبط ليا لا فورم مزيان، و تنجمعهم بحال هكا وانا تنبرك حتى تيجيونا دي جولي سيغار. هانتوما دونك انا جو في ريفير. دونك غادي نحطو وحيده من الجامبون، وكيف ما قلت لكم كيبقى هاد لي شاركوتري اختياريين، كل واحد ياخذ لي غو اللي كيعجبوه. راه تبارك الله موجود لو شوا. كنجمعوا هاد الجنب ونعاودوا نجمعوا هاد الجنب، وتنمشيو تنظهر ليا راه هاد الطريقه كلشي تعرفها، غير نبركو عليهم مزيان باش كياخذوا لا فورم قاده. دونك انا غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل لا كونتيتي كلها اللي عندي، ونعاودوا نتلاقاو من بعد باش نوريكم لا بانيور. بالنسبه اللي غادي يطيب بالوحده دو بريفيرونس داك الساعه ما حدها تكون سخونه اللي تحيدات. ملي كتكون لا دوزيام كطيب كتكون هذيك اللي يلاه طابت كتكون كتعمر. شحال ما كانوا سخان شحال ما كي اون بو لي كولي فاسيلمون، دغيا كيلصقوا. من بعد ما كملتهم كاملين طويناهم كاملين هكا دي سيغار، غندوزو لا بانيور. كيف ما قلت لكم هاي خصنا الفورس والبيض ولا شابور، وغنمشيو في هاد لو سونس. دونك غندوزو لا كريب في الفورس، كنديروها في البيض،
وكنديرها في لا شابلور بحال هكا باش ما كنوسخوش يدينا. البيض هو اللي كيفزق يدينا. دونك جو كونتينيو دو لا ميم فاصون. دوزها في لا فارين هي الاولى، موراها نديرها في البيض في لا شابلور. جو في كونتينيو دو لا ميم فاصون حتى نكمل لي كريب اللي عندي كاملين اللي وجدت اللي صيبتها. كنحطهم انايا هكا في ان بلاطو باش نكونجليهم كاملين في دقه. داك الساعه ملي كيتكونجلاو هكا سيباري كيمكن لك تخشيهم في الكونجيلاتور في خنيشات من بعد فاسيلمون بلا ما تخافوا انهم يتلاصقوا ولا شي حاجه. دايوغ جو في لا ميم شوز بور كاع لي زوطر غوسيت. دائما كنستفهم في دي بلاطو كنكونجليهم بحال هكاك مفرقين، صا فاسيليت لا طاج. داك الساعه بنادم كيجبد القياس اللي غادي يخصو شاك جور. الوغ كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال لي كريب ديالنا ديال هذا النهار. لي كريب مقليين بلا شاركوتري الفرomage كيجيو مذاق رائع بواحد القرمشه. ils sont vraiment croustillants ولذاذ بزاف. نتمنى تجربوا هذه الوصفه وتكون نالت الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم وحبابكم ودعموني بلايك وتابوناو لاشين ديالي للمزيد من الوصفات الناجحه 100%.